بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من طيبة الطيبة من قلب الحدث. عندنا حالة مأساوية للعم حمد الحربي، يسكن في منزل متهالك وآيل للسقوط. هذا المنزل عبارة عن 3 وحدات سكنية، والعم حمد لديه من العائلة 20. كم يا عم عندك ولد؟ 20. عندك 20 مع الأولاد. مع الأولاد والبنات. البنات متجوزات وغير متجوزين، وكلهم الأهل كلهم ما فيهم العيال اللي متوظف. طيب في أحد من العيال متوظف ولا ما في أحد؟ ما في أحد متوظف. طب ممكن تقرب بس عشان نسمع صوتك بس؟ ما في. لا خليك هنا نسمع صوتك بس. ما في أحد من العيال متوظفين؟ ما في متوظفين إلا واحد وطالع عني برا. وين يعمل؟ يعني والله ما ادري عاد عمله اللي هو فيه فالحرس، كان اول فالحرس ولا ادري هو فالحرس ولا ما زال رأس العمل ولا انقطع؟ هو الكبير. يعني انت الحين عندك ما شاء الله 20 من الابناء و3 من الحريم. الله يحفظهم ان شاء الله. 3 حريم. طيب البيت الثاني ذا. اي طيب الحين كم عندك اللي ساكن معك حاليا في نفس البيت؟ كلهم ساكنين معك. كلهم ساكنين معك؟ كلهم ساكنين معك. اي يعني الباقيين الا واحد يعني ممكن نقول حول 19 نفر مثلا. 3 منهم متزوجين. ايوه. وساكنين معك في البيت؟ في شركه وما في شركه وساكنين معك هنا؟ ومعي في نفس البيت. بس يعني البيت مو مهيئ، يعني البيت يعني هذا واحد. يعني البيت يعني وهذا واحد يعني متهالك وفي تصدعات وفي تشققات كثيره يعني. ما عندنا شيء. وين نروح؟ ما في هالشيء اللي انا ابغى اروح اخذ الشقه ب 38,000. طيب انت عندك ضمان، عندك اشتباه، عندك عندي ضمان 3000 ريال. 3000 ريال. اي. وغير والتقاعد 1700 ريال. يعني مع 20 شخص هذا وش يسوي؟ ما توفي مع غلا المعيشه ومع الامور دي كلها. ولا شيء وانظرنا لسه حتى انظر انبوبات ما عبناها. شوفها انبوبات كلها انبوبات الغاز. نعم. ايوه شوفها هذه قدامك. طيب بس الصندقه هذه وش هي؟ الصندقه هذه مش يوم الوقت شو الصندقه هذه بس وخر شويه عشان الكاميرا بس. الصندقه هذه وش هذه؟ هذه مش ايام البرد. هذه الصندقه مش ايام البرد بس. ايوه. ما نخاف ان نشب في البيت والبيت متهالك وينتهي. ايوه. طيب يعني مشكله يعني هذا يعني انا اشوف ان البيت فيه كثير صداعات يعني. انا ما ادري انت كيف ساكن فيه. انا ما ادري انت كيف ساكن فيه والله صراحه يعني. لان البيت مخيف، تصدعات وتشققات في البيت يعني في اي لحظه يمكن يسقط البيت. والله انا نومي في الحوش اللي هنا. طب انت شفته وصورته. طب انت قدمت على امير المدينه ان انا عندي قدمت وحولها الجمعيه الخيريه، والجمعيه ما فيها فائده. الجمعيه الخيريه ما تسوي شيء، ما تعمل صيانه للبيت ولا شيء. ما سووا ولا شيء. مرتين قدمت على عبد العزيز ابن ماجد وقدمت على فيصل بن سلمان. نعم. وكلموها ما ادري هي جاته ولا ما جاته. قدمت معروض وحولوها بس اللي انا عارف ان الجمعيه الخيريه يعني ما تقوم بصيانه للبيت. الخيريه 3 مرة هذه وحنا نقدم عليهم ونجيهم ونقول كذا. الجمعيه الخيريه ايش تقول لك؟ ما يعطونا شيء. الجمعيه الخيريه ايش تقول لك؟ ما يقولون ما يروح للاماره، ما لنا شغل فيها. طب انت الاماره حولت المعامله للجمعيه الخيريه. شغل يقول هذه ما هي من ضمن اللي احنا نبني او البنيان وما بنيان، ما لنا شغل فيه. لا طب كيف اماره المنطقه تحول للجمعيه؟ بس ما ادري عاد عنهم، هذا شيء عندهم هم، انا ما اعلم عنه. يعني انت الحين الامير حول المعامل للجمعيه. الجمعيه تقول هذا مو من اختصاصنا. نفس الوكيل اللي حولها. حول الجمعيه. نعم الوكيل اللي حولها وارقامها عندي وكل شيء عندي، وكتبت للملك كتابه وارسلتها بالبريد، وهذه هي موجوده معي المعروض. ممكن نشوف المعروض سمحت؟ شوف هذا هو. هذا معروض والله. ما هو معروض. الورقه الخطاب اللي راحت في البريد حقت البريد يعني للملك. تفضل. هذا ديوان الملك. ديوان الملك يقول لك وصلت الديوان الملك. طيب وش صار؟ جاني اي رد فيه ولا اتصال ولا شيء؟ ولا شيء. وصورها يعني انت ذكرت البيت متهالك والعائله كبيره ما شاء الله. العائله كبيره وانا فين اروح؟ لين اروح بس بغيت احط لي خيامه هناك برا، والله غير خجل وعيوا الناس والعيال يقولون ليش نروح برا وحنا
يعني خيام وسط المدينه. وسط المدينه يعني فضيحه، يبي يفضحون الناس. طيب ممكن تجمع شوي لو سمحت مع الكاميرا نفسها. برضه هنا يا اخي هنا في تصدعات وفي تشققات يعني خطير كله يبي يطير يعني. هذا جاني فاعل خير وحط لي صندقه فوق يقول عن المطر. هذا عمل لك فاعل خير. فاعل خير الله يجزاه. ايوه ولسه بعد وقال انا بسوي هذا وبعدين اروح الرجال ولا يدري وين راح. طيب وش اسوي غير حط لي المواسير اليوم. طيب احنا اكتفينا بالتصوير من داخل الغرف زي كذا وشفنا انه في مجموعه يعني متهالكه صراحه هذا، لكن انا باسمي شخصيا وناشد سيدي سموه الامير المدينه الامير فيصل بن سلمان على معاناه والدنا الاخ حمد الحربي بالوقوف معه والوقوف في محنته، وخاصه احنا مع قرب شهر رمضان المبارك للعام 1435. تابعونا على أضواء الوطن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.